فيه واحد الريحه فين ناري رشيت عليا هنا ميرد بون فيه ريحه زوينه بزاف il pénètre دغيا et oh. Salut les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout se passe très bien chez vous. Donc le Majid comme une nouvelle vidéo et Radiscon sur mes favoris de l'année 2019, mes produits favoris de maquillage, de skincare, de les parfums, quoi d'autre, de les cheveux aussi, le corps. مهم يا تو اي حاجه كي ايتي فافوريت بور موا هاد العام هذا اونفي جيت لكم بان نوفو بول هنا فيه برونيت سيني ديال لاشين هذا سي ان كادو ديال ما كوبين اميمه جبتو ليا في مون انيفرسير اي جو لادور جو te fais de gros bisous من هنا اي اوسي ما نساوش انني جبت كاسي المفضل اللي فيه بزاف ديال الماء مبقاش نهرقو اي في هاد لا فيديو هادي نقدر نهضر بزاف مع غادي نهضر لكم على بزاف ديال لي برودوي هنا قدامي دونك سي vous êtes intéressé بهاد لا فيديو هادي بقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو غادي نبدا لكم بسكين كير دونك اول حاجه غادي نهضروا على سكين كير اي غادي نهضروا على مي كريم هيدراتونط فافوريت ديال 2019 فريمون اللي بقيت كنستعمل دورون توت لاني استعملت بزاف ديال لي كريم مي هادو هما اللي بقيت كنستعملهم بزاف دونك جو في كومونسي بار سيلسي هادي ديال ميسن ناتورال سميتها كولاجين بريميوم سكين كريم هي هادي Je vous conseille انكم تشريو لا فغي الا لقيتوها راه كتكون كدير شي 150 درهم عند لي بارفومري ولا 130 بحال هكاك فريمون فيها هنايا واحد لو تروك بور بروتيجي اي كتجي لا كولور ديالها بيضاء الي تري كونسيستونط عرفتي ثقيله مي فريمون زوينه بزاف عرفتي كتحسوا فيها واحد الريحه فنه بعدا هي فيها الريحه ديال البواخ ديسكو فيها ريحه البواخ فيها ريحه فنه اي كتخلي لكم لا بو عرفتي مجبده اي هيدراتي كتحسوا بلي لا بو ديالكم الا ايتي هيبر هيدراتي زعما بزاف توصلت بجوج اي عطيت وحده لماما حتى هي دابا ولات كتعجبها بزاف دونك انا كنستعمل وحده ماما كتستعمل وحده فريمون اوني امورو د هاد لا كريم ابري دونك جو مي سوي اشتي هادي بيسكو جي انتوندو بوكو بارلي د هاد لا غام ديال نوتروجينا دونك هادي نوتروجينا هيدرو بوست فوالا نوريكم كيفاش كتجي من الداخل كتجي دايره بحال هكا اي فيها راه قربت نساليها اللي عجبني فيها اكثر سي كو فريمون ال بينيتر دغيا راه غادي تبان لكم دايره بحال الماء فريمون كتمشي دغيا هي اصلا فيها ان بورسونتاج تري الفي ديال اش 2 او اللي هو الماء هاد لا كريم هادي كتخلي ليا لا بو ديالي فريمون هيبر هيدراتي توت لا جورني دي فوا ما كنكون باغا ندير حتى شي حاجه في وجهي اي كنبغي غير ديك ليفي بولبو ديال الوجه ديال لا بو اي كنستعمل هاد لا كريم هادي فريمون كتخلي ليا لا بو ديالي كتشرب دغيا اي كتخليها هيبر ليس اي كتحسوا بلي زعما راها بحال لا بو كانت ناشفه وخدات داك الماء اللي كانت محتاجه فوالا دونك جي بري اون اوتر كريم ولا ان جيل فوالا دونك هذا سي ان جيل ولا اون كريم دو لا ميم سورتي يعني تقريبا سي لا ميم غام غير هذا ديال لوريال دونك هذا سميتو هيدرا جينيوس هذا فيه لالوي فيرا دونك جي بري سولوي ديال لي بو نورمال اميكس عندهم ميم سو ديال لا بو سيش دونك فوالا كيجي داير كي بحال هكا انا نوريكم القرعه جو بونس كو ديجا شفتو شي اشهار ولا شي وحدين كيستعملوهم دونك فوالا جو بونس دابا هذا عندي شي ان موا ماتنا بحال هكاك اي فريمون سي ان كود كور هذا غير يسالي لي غادي نعاود نشريه حيت فريمون جو لادور هذا كان داير شي 100 درهم اي كنت خديته من مرجان بشي 80 درهم Pour celui de Neutrogena aussi, c'était 80 et هذا كيف قلت لكم c'est 120, 130, 150. Bref, donc هذا فيه deux éléments qui sont très intéressants et très importants en fait de la crème. اللي هما eau d'aloe vera une et de deux l'acide hyaluronique. هذا il booste l'hydratation في la peau et كنصحكم بهذه الا كانت عندكم une peau qui a besoin d'hydratation, je vous conseille هاد les deux بالضبط.
فوالا الوغ دابا غادي ندوز للكوتي اخر ديال سكين كير اللي هما تونر اي لي فيس سبراي. دونك تونر كنت خديت هاد التونر هذا ديال لا مارك بيوري سميتو ويتش هيزل. هذا فريمون سي ان كود كور. هذا سي ان بور كلاريفاين تونر. ça veut dire كينقي لكم لي بور en profondeur. controls oils, ça veut dire كيتحكم لكم في لي زويل ديال الوجه. هذا فيه un petit pourcentage d'alcool, c'est ça, et فيه salicylique acide. Salicylique acide, c'est un élément très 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 intéressant pour la peau. Et donc هذا كنت خديتو بشي 130 dirhams ou un truc comme ça من une parfumerie. كنديرو في un coton disque بحال هكا. المهم كنديرو في un coton disque et je le mets juste في الجوايه اللي فيهم les boutons. C'est tout. Donc je les mets بحال هكا كنخليه كينشف et après عاد je mets ma crème hydratante ou un truc comme ça. Après donc pour le facial spray هذا ديما كنهضر لكم عليه ديما كنوريه لكم في لي توتو اي تو. هذا ماريو باديسكو سي un facial spray فيه aloe vera, concombre et le thé vert. Vraiment c'est un coup de cœur. هذا راه قربت نساليه فريمون حيت كنستعملو بزاف بزاف بزاف. فيه 232 36 مليلتر et كاين même celui ديال 150. هذا اللي كيعجبني سي كتقدروا تستعملوه قبل من الميك اب, من مور الميك اب, من مور الدوش, قبل الدوش. فريمون il hydrate la peau et كيخلي لكم واحد الانتعاش للبشره. يعني مور ان ماسك ولا شي حاجه ديما كنستعمل هذا. مور ما دوش ديما كنستعمل هذا. وسط الميك اب, مور الميك اب, قبل الميك اب ديما كنستعمل هذا. فريمون هذا جوتيليز طول طون طول طون طول طون حيت كيخلي لي لا بو ديالي فنه. et en plus فيه واحد الريحه زوينه. oui je pense que là ساليت بسكين كير. après je vais passer au parfum. ok pour les parfums ديال هاد لاني هادي اللي فريمون استعملت بزاف. اولا وقبل كل شيء استعملت عرفتي كنشم ريحته وهو مازال مسدود. هو هاد لو بارفان هذا راه هضرت لكم عليه في مي فافوري ديال الشهر اللي فات ولا الشهر اللي قبل. غنخلي لكم لا فيديو هنا في الاي. دونك هو هذا سميتو ايدياليست ديال بيبي كوزميتيك. هذا سي لا دوب ديال سكاندال. Après donc mon autre parfum favori هو هذا ديال إليساب in white سميتو in white. فريمون فيه واحد الريحه زوينه. مي هذا اللي زوين فيه سي كو فيه واحد الريحه شويه مجهده et كيجيني سي بور لا فان ديال لو برينتون ديبي اوتون بحال هكاك. يعني ديال هذا الجو دابا حيت فيه واحد الريحه شويه مجهده اي hivernal. يعني ماشي ديال الصيف با دو تو. سي با فلورال, سي با سكري, سي با حتى شي حاجه. je pense que فيه une épice ولا un truc comme ça mais vraiment ريحته شويه مجهده et زوينه بزاف. féminine الريحه ديالو très féminine. donc si vous cherchez un parfum féminin et ديال هذا الجو هذا ديال البرد et tout je vous conseille هذا ديال إليساب سميتو in white. alors voilà après donc un autre parfum اللي عجبني بزاف هاد الايام هادو هو هذا. هذا ريحته مجهده مي فيه ان بو دو فلورال. يعني ريحته مجهده وفلورال et زوين pour les filles ou les femmes, les jeunes femmes بحال هكا. les jeunes femmes à femmes يعني adolescentes et tout. non je vous le conseille pas. هذا c'est plutôt pour une personnalité forte et une personne qui aime bien les parfums forts. vraiment هذا زوين et ديال هذا الجو هذا يعني ديال هذا البرد والخريف والشتاء والرعد. هذا سميتو attraction for her ديال avant. هذا c'est la bouteille ديال 30 millilitres. et je l'ai acheté en 30 ml juste pour le tester باش نعرف واش ناخذ la grande bouteille ولا لا. et je pense que je vais la prendre parce que vraiment عجبتني الريحه بزاف. ريحته زوينه et j'ai jamais eu un parfum comme celui-là. donc après il y a un autre parfum qui est un peu floral. donc هذا ديال Karl Lagerfeld c'est ça Lagerfeld. سميتو fleur de pêcher. هذا il est à base de pêche. نوريكم la boîte كيفاش كتجي. هذا c'était un cadeau d'anniversaire que j'ai reçu cette année. et غادي نوريكم عرفتي j'adore trop le packaging ديال هاد الريحه هادي. c'est trop mignon comme packaging. le voilà. donc هذا ريحته pêche et ما عرفتش كيفاش نشرح لكم مي بحال فيه دي زاغروم ولا ريحته فلورال
et agrumeuse. ماشي استيفال ماشي ديال لو برانتون مي ديال هاد الجو هذا ديال هاد الجو هذا اي اوسي ريحته فريش اي فريش اي اوسي ما مجهداش يعني ماشي بزاف لا ما مجهداش بزاف مي ريحته فريش كتحسوا براسكم نقيين يعني كديروا كتحس براسك يلا خارج من الدوش استعملتي شي جيل دو دوش زوين واللي غادي يبقى فيك اي سكو جادور في كاع هاد لي بارفان اللي وريتكم سي كو كيبقاو مده طويله يعني كيبقاو في لي كاشكول في لي بول في لي مونطو في كلشي اي دي بارفان اللي هما كلاس المهم بالنسبه لي انا جو trouve que ce sont des parfums qui sont classe et كيعجبوني انا شخصيا. alors après donc ندوزو le corps. donc pour le corps j'ai هنايا عندي deux produits pour le corps je pense. donc j'ai un gommage au sel donc هذا فيه le sel de mer, extrait d'argan, l'huile d'argan et l'huile essentielle d'orange. هذا vraiment هذا le gommage au sel ديال la marque Bello Naturel. Vraiment c'est un gommage de ouf. فيه واحد ريحه الحامض فيه الزيوت ها كيفاش داير من الداخل. فريمون هذا ملي كنستعملو في لا دوش كيخلي ليا لا بو ديالي hyper douce حيت فيه دي زويل et فيه le sel de bain ça veut dire qu'il gomme très très bien votre peau et aussi بداك les huiles كيخلي لكم لا بو ديالكم رطبار طبعتي une peau de bébé. vraiment هذا جلادور et فيه واحد ريحه زوينه كيخلي لكم ريحه فن لا بو انا بعدا واخا كندير لو جيل دوش كنبقى نشم هذاك الريحه ديالو. donc هذا ديال la marque Bello Naturel et vous allez savoir que j'adore les produits ديال Bello Naturel من هاد البواطه. عرفتي هاد البواطه هادي درت فيها كاع لي برودوي ديال Bello Naturel que j'ai ماشي que j'ai reçu mais que j'ai acheté parce que c'est pas une collaboration c'est rien du tout c'est juste que j'adore هاد la marque et j'achète بزاف من عندهم. donc là j'ai un sérum de visage le gold sérum. هنا عندي des masques ce sont des masques en poudre اللي خصكم تخلطوهم مع دانون ولا مع الماء ورد ولا شي حاجه. et là يا هنايا عندي واحد لو ماسك que j'adore trop ديال فيه لافوان et طحين ديال الحمص زوين بزاف. donc après là il y a le gommage en sel et donc le truc اللي كنت غادي نهضر لكم عليه ديال هاد لا مارك هادي ميم Bello Naturel هو هاد لو نوفو برودوي ديالهم. c'est un soin hydratant de soir سميتو Bello Vanilla. c'est un sérum de nuit. bon c'est un sérum de nuit كيف قلت لكم des zooms. c'est un sérum de nuit اللي فيه l'huile d'argan et l'huile de vanille c'est tout et vraiment c'est un concentré هنا فيه 30 ml que j'adore trop عرفتي هذا كنستعملو كل ليل et فيه واحد الريحه خطيره ديال الفاني. si jamais vous aimez les sérums اللي فيهم الروايح زوينين et vraiment اللي كيديروا لكم واحد ليفي زوين لابو. انا فريمون فيما كنديرو في وجهي بالليل لا غد لي في الصباح عرفتي بحال كنت كنحلم كان وجهي ايريتي ولا مع الميكاب اي تو الوجه بحال كيحشاب ما عرفتش كيفاش نقول مي الي تيرن ما كتبقاش عنده ديك الاشراقه. هذا اشاك فوا كنديرو بالليل لا غد لي في الصباح كيصبح وجهي مشرق كيصبح لومينو يعني كيعجبني راسي ملي كنفيق في الصباح مور ما كنستعمل هاد لو سيروم et vraiment فيه واحد الريحه زوينه et il pénètre دغيا في le visage parce que فيه que des huiles et c'est une très bonne chose pour votre visage. après là عندي واحد لو لي كوربوريل هذا سي ما ميور امي اللي نصحتني به. كنا مشينا للمرجان وهي تقول لي هذا جو لو شيرشي عمرني لقيتو قالت لي ديما كنت كنقلب عليه وما لقيتوش شيتو اي ملي لقيتو خداتو وتا انا بقيت كنختار وانا ناخذ هذا. دونك خديت هذا سي ان لي كوربوريل à l'huile de sésame et beurre de karité et vanille فوالا ديال لا مارك بلانتيل. et هذا تيقوني ولا ما تيقوش خديناه ب 12 درهم فريمون رخيص بزاف 12 درهم. شحال فيه 250 مليلتر عرفتي البنات فيه واحد الريحه فنه كيخلي لكم une peau très douce très lisse après une bonne douche كيخلي لكم une peau
فنه رطبه اي اون بليس il est pour tout type de peau يعني ما تلقاو معاه حتى شي مشكل. نعاود نشري سالي نعاود نشري باسكو جو ليم بوكو. ابري دونك ندوزو لواحد لو بتي تروك اللي بغيت نهضر لكم عليه. سي فري كو دابا ما كاينه لا الشمس، سي فري كو كاينه الشمس مي ماشي زعما حنا دابا في الصيف. مي كاين هاد لا كريم بروتيكتريس فيزاج ديال بلاتي واحد الدقيقه عافاكم. دونك قلت لكم كاينه واحد لا كريم بروتيكتريس دو فيزاج ديال لا مارك لوريال سميتها سوبليم سان. Voilà, Hadi, je l'aime beaucoup. Si jamais vous avez besoin d'une crème protectrice du soleil, ننصحكم بهذه البنات vraiment زوينه بزاف. et la couleur ديالها بيضاء، ولكن ce que j'aime فيها c'est que ما genre elle pénètre دغيا وما كتخليش لكم داك ليفي بلون في الفيزاج. عرفتي دايره بحال اون كريم هيدراتونط فيها واحد الريحه زوينه بزاف فيها بحال الريحه ديال لاموند ولا بحال هكا. المهم فيها واحد الريحه فريمون زوينه بزاف اي كتبقى لكم نهار كامل. عرفتي هو سي فري كو خاصكم ديروها وتعاودوها جونغ ابري 3 اور جو بونس ديال لابليكاسيون خاصكم تعاودوا تابليكيو لا كريم سولير. ولكن هذه انا مثلا كنمشي للبحر ولا بيسين ولا شي حاجه كنخليها في وجهي نهار كامل ما كنحيدهاش ولا ما كنعاودهاش باسكو كتبقى في وجهي نهار كامل. فريمون هذه كتهنيني من لا بروتيكسيون سولير فريمون هذه طب. دونك ابري غادي نهضر لكم على ان باك اللي شريت كوم توجور بيان سور سي ان باك ديال ايف روشي ديال هذا العام هذا. لو تروك كو جاي في هاد المره انني ما خديتش لو غران باك، ما عرفتش علاش تكلخت. لو غران باك كيكون فيه لو بوم ا ليفر اي ان غران جيل دوش مقارنه مع هذا. اي اوسي فيه واحد لا بوم دو بان. المهم ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن داك لو تروك كون يوتيليز اللي كنبقاو نغسلو به الحمايتو. دونك هذيك جات مع هاد لو باك هذا، مي جات في واحد لا فورم زوينه مربعه ايتو. ديك الساعه نحط لكم هنا التصويره ديال لو باك. دونك فوالا انا راني كنستعمل لو جيل دوش ريحته زوينه ايتو. هاد لو روج انا جو بريفير لو روج، شميت لو فير مي جي با ترو ايمي. اي لا يا لو لي دو كور مازال ما استعملتوش بيسكو كيف قلت لكم عندي هذا et que j'utilise chaque jour et tout le temps. Après il y a de la crème pour les mains اللي كندي معايا ديما فين ما مشيت حيت ريحتها زوينه et j'adore le packaging vraiment زوين. اي فوالا دونك هاد لو باك هذا كنت خديته بشي 109 درهم بحال هكاك 109 درهم شي حاجه بحال هكا. ابري دونك ندوزو دابا لي شوفو. دونك لي شوفو عندي لكم هنا 3 ديال لي برودوي باش ما نطولش عليكم. لا عندي ça c'est une brume parfumée ديال Yves Rocher. عرفتي فيها واحد الريحه واعره فنه ديال الكوكو. هذه ديال الكوكو بالضبط، هذه ديال الكوكو. هذه كدير عندهم 70 درهم يمكن ولا 80 درهم والله ما عقلت. فيها 100 ملل. هذه elle est faite pour corps et cheveux panoplie de choix يعني كاين بزاف ديال لو شوا عندهم. اي دوكو مشيت وبقيت كنشم عرفتي دخلت تمايا بكثرت ما عجبوني بزاف. كاينه ديال الرمان، كاينه ديال الفاني، كاينه ديال لا لافوند او جادور ديال لا لافوند، كاينه اوسي ديال لي زوليف تاهي ريحتها واعره خطيره. اي كاينه هذه اي دونك جي اوبتي بور لا كوكو بور لانستون. اي ديك الساعه نمشي ناخذ وحده اخرى. دونك هذه فريمون ريحتها زوينه فيما كنخرج فيما كنكون نخرج ولا شي حاجه بحال هكا. فريمون كنكون جالسه وكنبقى كنرش حيت واحد الريحه غزاله. بور لي شوفو دونك ديك المره مشيت للبيم ولقيت دايرين بروموسيون ديال هاد لي دراي شامبو. انا كنسالي لي ديال باتيست كنت ديجا هضرت لكم عليه في لي فافوري ديال العام اللي فات. اي دونك خديت هذا ديال لا نوع دو كوكو انكور باسكو جادور لا نوع دو كوكو. هذا ديال لا مارك urban care. Donc هذا سي ان دراي شامبو فيه لا نوع دو كوكو كيراتين كومبلكس UV فلتر. كنحاول غير نتفكر ريحته. فريمون فيه ريحه زوينه اي il fait son affaire يعني ملي كيكون شحال مزيت ولكن مازال نقي. كنبغي ندير ان شامبوان
سيك باش انه كيرد ليا شعري ناشف كيف كان. اي فريمون هذا il fait très très bien l'affaire. عندهم بزاف ديال لي غام جونغ، عندهم تروبيكال، عندهم فرويتي، عندهم بزاف ديال الروايح لي زوينين اللي جابوهم في بيم. جو بونس بيم اللي حدايا باقي فيه هادو، واخا كانوا جو بونس في نوفمبر ولا اكتوبر مبقيتش عاقله. مي هذا سي ان كود كور، كنت خديته ب 40 درهم بحال هكاك ولا 45 والله ما عقلت. مي هذا سي ان كود كور. فوالا دونك باش ما نطولش عليكم في لا فيديو، جي او ليدي انستون سبحان الله، جي او ليدي باش انني غادي نقسم هاد لا فيديو هادي لدو بارتي. دونك هاد لا بارتي هادي غادي تكون لهادشي هذا اللي شرحت لكم، سكين كير، بارفان، شوفو، كور اي تو. اي دونك لا دوزيام بارتي غادي نحطها لكم من بعد، غادي تكون سور لو ميك اب. دونك بقاو معايا، ستي توند، اكتيفي لا نوتيفيكاسيون ديال ما شين يوتيوب، غادي تلقاو واحد الجرس بركو عليه. Et n'oubliez pas aussi de vous abonner sur ma chaîne. Et il a عجبتكم هاد الفيديو هادي ديروا ليا لي بوس بلو comme ça نعرف بلي لا فيديو عجبتكم باش نحط لكم لا سيكوند فيديو. دونك à la prochaine vidéo ان شاء الله، et نتلاقاو.